يا سيدي، مرحبا بكم في عالم حوسي او بالاحرى حوسي وورد. اليوم قررت اني باش نعمل مشاكل. اي نعم، قررت باش نعمل مشاكل. كيفاش باش نعمل مشاكل؟ اخترت كما نقولوا نحن 20 rappeur، 20 rappeur تونسي هكا randomly على الاخر، وقررت اني باش نقيمهم هكاك. ركبت لي نحب نعمل مشاكل، باش نقيمهم حسب التقييم اللي باش تشوفوه قدامكم توا. يا سيدك بن سيدك، كما تشوفوا عنا في التقييم عنا légende، اسطوره، مريض، انسان مريض في مخه، يعني في حاجة غير عاديه، كاسح، معناه كاسح، rappeur كاسح، ينجم يكون جو باهي، يعدي روحه شوي شوي ولا علاقة. هذا تلقاه بالواحد بالرجولية ما عنده حتى علاقة بالراب وما نعرفش فاش قاعد يعمل من أصله. في الليستة اللي عندنا، وما يقول لي حتى حد علاش فما رابورات مش موجودين، راني بالرسمي اخترت الاسماء randomly، خاطر ما نجمش نقيم رابورات تونس الكل. عندنا 200 rappeur في تونس ولا اكثر، donc اخترت 20 ولا 25 بالزهر هكاك بالحظ. عندنا في الليستة ايمينو، فينيكس، الفا، ستو، سنفارا، شكون هذا، دالي الطلياني، امباير، كاتيبون، حسين جونيور، بلينغوس، بسيكو ام، جي جي، النوردو، ارماستا، اي ال اي، كازو، كلاي، بي بي جي، النوردو. كان هذا النوردو من الاخر شكون؟ جنجون هذا، سنفارا وسامارا وبالتي. donc فهمني ولا ربي قدرنا على فعل الخير. ولا كنت قاعد هكاك قلقت، قلت هاي برا نعمل شوية مشاكل. نبداو هيا بالاولاني ايمينو. ايمينو bro، انا بالنسبة لي انا انسان هذا اسطوره، وما فما حتى واحد ينجم يوصل ال niveau اللي وصل له ايمينو 2013. OK، هم توا 2025، فما حتى واحد ينجم يوصل ال niveau نتاع ايمينو. تحكي لي حتى موضوع. فينيكس بي بي جي، فينيكس زاد برجولية بالنسبة لي أنا أسطورة، إنسان يعمل في حاجة طيارة على الآخر، كانوا قبل ولا تو، إنسان معناه قوي برشا في domaine الراب ولازم تتعلم منه. إيمينو وفينيكس لازم الرابرات اللي موجودين توا يتعلموا منهم شنو عملوا في الماضي. معناه ألف ألف برجولية كاسح ألف، اما المشكلة متاع الفا وين؟ انه يتعاود نفسه نفسه، هو بيدو نفسه، معناها في الغنيات الكل نفس ال flow، نفس الطريقة متاع كيفاش يعمل ال rhymes، نفس كل شيء. الفا نحسه في coupe بين الغنية والغنيه الموسيقى تتبدل اما هو ما يتبدلش. وانا الحقيقة نحبك شوية فازيت متاع flow، تكنيكات وفازيت هكاك، donc نحطه في كاسح مش مشكل، خاطر الفا كاسح، هو ما juste مشكلته انه ما يتعاود في كل غنية هو نفسه. توا نتعداو لشكون هذا؟ يتصور هكا ستو. ستو برجولية مريض الحقيقة متاع رب، ستو مريض، يعني في حاجة غريبة على روحه وأمور ال drill، خاصة في ال drill حاجة غير عادية، مريض في راسه. تشيجي، تشيجي bro مع كامل احتراماتي ما لا علاقة بالراب، تشيجي يعمل في راي ولا منيش عارف ايش قاعد يعمل، ما نعرفش عليه. اللي بعده شكون هذا؟ تصور التعبير رضي دالي طلياني، no comment، أنا حطيته في بلاصته ما غير نعمل حتى تعليق. امباير، امباير bro اسطورة اسطوره. امباير يعمل في معناها من رابورات القليلين اللي وصلوا للصف الاول ومازال محافظ على ال message والحاجة اللي يحب يحكي فيها في الغناء متاعه. معناها مشكلته يكلاشي سياسة، مواضيع اجتماعية، يحاول يحسن في ال mentalité متاع العباد. اللي يعمل فيه يعجبني على الاخر، رغم اللي مش غنايته الكل يعجبوني، معناها فما غنايات نحط نسمعهم، فما غنايات نسمعهم مرة كهو، اما grosso modo كلامه قوي برشا. كاتيبون، كاتيبون مريض bro، كاتيبون مريض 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 مريض. وكاتيبون كان يعطيه الوقت شوية والعباد تتلفت له شويه، معناها كيما الجماعة الاخرين ايلي وسمارة والجماعة ذوكم، يولي اسطور. كاتيبون في الثنية متاع انه باش يولي اسطورة ان شاء الله. حسين جونيور، حسين جونيور بالنسبة لي انا يعدي روحه. حسين جونيور كيما الفا، نفس المشكلة متاع الفا، انه نفسه ديما نفسه في الاغنيات الكل، وفما غنيتين عجبوني كهو، ما grosso modo ما نحطش نسمع حسين جونيور، وهذا رايي الخاص راهو من غير ما يتغش مني حتى حد. معناه بلينغوس، بلينغوس كاسح، بلينغوس يعجبني. سيكو ام، سيكو ام bro اسطورة، واللي ما عجبوش يفلق حاجبه، ولا اللي مش عاجبه يفلق حاجبه، ولا كيفاش يقولوها. بسيكو ام اسطورة، بسيكو ام قديم برشا، وكي وقت اللي كان يعمل في حاجات هو يغني في مواضيع معينة ما كان حتى واحد ينجم يحل فمه في الوقت هذاك، وال vision نتاعو نتاع الحياة تعجبني، انا وياه نتشاركوا في ال vision نتاع الحياة. جيجيا، جيجيا مريض، جيجيا كاسح برجوليه، اكثر من كاسح. جيجيا مريض، عنده برشا غنيات يعجبوني، مش normal. نتعداو للي بعده، جنجون. جنجون، جنجون، المشكلة وين؟ ما نحسوش rappeur، ما نحسوش rappeur، مش نحطه في خانه كاسح خاطر امور كلمات جو به على الاخر، اما جنجون ما نحسوش rappeur انا الحقيقة نتاع ربي. ارمست، ارمست الحقيقة نتاع ربي ك producer طياره، mais ك rappeur ما نعرفش، نحسه لا علاقه. يعمل معناها في الراب لا علاقه، ما هو يعمل في موزيكا مزيان، اما كان خاطر ماهوش rappeur ارمست، انا ما نكلاسيوش rappeur كيفو كي جنجون، mais جنجون تحسه هكا يميل اكثر لقوه الكلمات والفازات هذوك، نجم نكلاسيه ك rappeur شوي. ارمست لازمنا ما عندوش علاقة بالراب ارمست. اي لي bro، اي لي اسطوره، اي لي القديم، اي لي القديم تاع ZZH 5، اي لي متاع Just Bars وهولي بين وتمني فيك وصحة صحة وبالقدر. تسمع فيرسوات و Furious Day، تسمع فيرسوات وتسمع تكنيكات bro، حاجة مريضة مريضة. اي لي متاع تو الحقيقة نعمل عليه جو، معناها نسمع موسيقى واحد، ما مش ذوقي انا، مش ذوق. اي لي القديم حاجة من وراء الخيال، وان شاء الله ربي يخلص وحله على ذكر اي لي. نتعداو، شكون اللي بعده؟ كازو. كازو كاسح، كازو يعمل في موزيكا مزيانة على الاخر الحقيقة. كلاي بي بي جي زادا كاسح كاسح، كلاي بي بي جي من الرابورات معناها بالرسمي اللي عندنا كاسحين في تونس، كان juste فما حاجات معينين يبدلهم برجولية يطير برشا كلاي بي بي جي. النوردو برجولية صوته مريض، النوردو باش حطه في مريض خاطر كصوت و performance حاجة غير عادية. سنفارا كاسح bro. سامار زاد كاسح. علاش قاعد مانيش حط فيهم؟ بتعرف شنو نفسر لكم الفرق ما بين مريض وكاسح؟ كاسح معناها rappeur عنده ما يقول في روحه، فهمت، ويخرج في حاجة مزيانه على الاخر. وسمارة لو اقوى واحد في امور خدمة في تونس، اقوى واحد ما يلعبوا حتى حد. وانا جاتني période فما عام ولا عامين نسمع كان في سمارة كهو. mais علاش ما حطيتوش في الخانة نتاع مريض؟ خاطر مريض بالنسبة لي انا يعني في حاجة غير عاديه، فهمت، حاجة غير عاديه. وعلى ذكر الموضوع، حتى جيجيا زاد باش نهبطوا الكاسح، حتى جيجيا باش نهبطوا الكاسح. Sinon خاطر مريض معناها تحسه انسان spécial، معناها يعمل في حاجة طيارة على الاخر وحده. Sinon الانسان هذايا مش لازم، ما نجم يقيمه حتى حد الانسان هذايا، حتى كان يعمل في غناء خايب. ما كما نقولوا نحن الاب الروحي بتاع الراب في تونس، اول واحد طلع في التلفزه، اول واحد عمل كذا، اول واحد عمل مليار، اول واحد سمعته العالم الكل، ديما اول واحد في كل شيء، عرفت؟ Donc بلطي ما نجم نقول فيه حاجه، حتى كان ما تعجبنيش موسيقته، معناها انا تعجبني موسيقته، فما اغنية تعجبوني، mais grosso modo ما نحطش بلطي نسمع الحقيقة نتاع ربي. Mais ما نجم حتى حد يقول حتى كلمة في بلطي، خاطر بلطي برجولية يكور على روحه في ligue واحد اخرى. المهم، بعد ما كملنا التقييم هذايا نتاع العباد هذوما، شرينا شوية مشاكل اصيل. كان تحبوا نعملوا تقييمات اخرين نتاع حاجات اخرين، اذكرونا في التعليقات لوطا، وما تنساوش ال like وال subscribe باش تشجعونا نكملوا. وادخلوا لل chaîne، راه فما برشا فيديوهات من نوع اخر، فما العاب، فما ما نعرفش انا فيديوهات نحكي فيهم في قصص تاريخيه، فما معلومات، فما بودكاست ومناقشات ومناقشات مناقشات هذه وحوارات و des débats وكل شيء. فما اي نوع متاع معناها محتوى تتوقعوا في مخك رانا نعملوا فيه في عالم حوسي. ومرحبا بكم في عالم حوسي وين تنجموا تلقاو كل شيء. وان شاء الله نكون ما عملتش برشا مشاكل في الفيديو هذايا، والسلام عليكم.